تشتري مني الحلوه اللذيذه دي، حلوه قوي يا ولاد، يلا قربوا اشتروا مني الحلويات اللذيذه دي. يا خبر ابيض، انا عايزه ادخل الحمام قوي. طب انا هسيب الحلويات دي كلها لوحدها كده؟ مش مشكله، ما عندناش اكيد حرامي في الغابه يعني. انا هروح ادخل الحمام بعد كده ارجع بيها الحلوه اللذيذه دي كلها. بص يا فلافل يا صاحبي، بص الحلويات الكتيره اللي هناك دي، يا خبر، كندر وجالاكسي وكاندي كتير قوي. تعالى اما ناكلها يا فلافيلو. طعمهم حلو قوي يا سيمبا وجميل. الله الله، طعمهم حلو قوي. بس يلا بسرعه بقى يا سيمبا من هنا، لحسن حد يعرفنا ويشوفنا واحنا بناكل الحلويات دي ويبلغ عننا البوليس ولا حاجه. يا صاحبي يلا بينا. يا خبر يا خبر، دي الحلويات اتسرقت. يا خبر ابيض، يا ترى مين الشرير اللي سرق الحلويات اللي كانت هنا؟ انا هبلغ بقى الشرطه عشان تيجي تشوف مين اللي سرق الحلويات، تقبض عليه وترميه في السجن. ايوه الحلويات بتاعتك اتسرقت يا ام سيمبا. طيب خلاص ما تعيطيش يا ام سيمبا، انا جاي اهو احقق في القضيه دي واشوف مين الحرامي عشان ارميهولك في السجن، وكمان ارجع لك الحلويات بتاعتك. ما تعيطيش. اكيد انت يا واد يا سيمبا، انت وفلافيلو اللي سرقتوا الحلوه. قولوا يلا مين اللي سرق الحلوه دي وطلعوا الحلوه. لا يا عم سيمبا، مش احنا اللي سرقنا الحلويات، صدقنا. احنا هنقول لك مين اللي سرق الحلويات دي يا عم سيمبا. شايف الواد اردون اللي هناك ده؟ انا شفته وهو بياكل الحلوه اللي هناك دي، مش صح يا فلافيلو؟ ايوه يا عم سيمبا، انا كمان شفت الواد اردون اللي هناك ده بياكل كنجي صغنن كده وعمال ياكل فيهم كتير قوي. هو اللي سرقها يا عم سيمبا. روح يلا عشان تقبض عليه. يلا يا واد يا اردون، قدامي على السجن يا حرامي علشان تتعاقب وتحرم تسرق تاني يا اردون يا حرامي. يا خبر تعاقب ليه يا عم سيمبا؟ انا ما عملتش حاجه والله يا عم سيمبا، ما سرقتش اي حاجه، سيبني ارجوك يا عم سيمبا. بقول لك يلا قدامي يا واد على السجن يا حرامي. يلا يا واد يا اردون على السجن يا حرام انت. ضحكنا على عم سيمبا الظابط يا فلافيلو وقال لنا ان اردون هو اللي سرق ومش هو اللي سرق اصلا. يلا بقى نشوف حاجه تانية نسرقها، احسن انا لسه جعان قوي يا فلافيلو. ايوه انا ببيع عصاير شهيه. يلا العصاير الشهيه منها يشتري مني العصاير الشهيه دي، برتقال وموز وفراوله. يلا يا اولاد اشتروا مني العصاير الجميله. الحق يا فلافيلو، انا بحب العصاير قوي، بس احنا هنسرقهم ازاي وانت بقوره واقفه كده؟ مش قادره تخلينا نسرقهم يا فلافيلو. روح قول لهم ان بقوره بنتها وهي بتلعب كوره رجلها راحت مكسوره، تقوم هي تجري على بنتها واحنا نشرب كل العصاير اللي موجوده يا سيمبا. يا طنط بقوره الحقي بنتك بقوره وهي بتلعب وقعت على رجلها ورجلها اتكسرت، الحقيها بسرعه. يا لهوي بقوره بنتي؟ طب وبعدين والعصاير دي هسيبها لوحدها؟ طب اكل عيش يا ابني. ما تخافيش يا طنط بقوره، انا هخلي بالي منها لحد ما تيجي. يلا روحي وانا واقف اهو على العصاير ومحدش هيجي جنبها. تعالى يا سيمبا يا صاحبي. يلا طنط بقوره ماشي، تعالى اما نشرب العصاير دي كلها. يا سلام، الله العصاير طعمها حلو قوي، طعمها جميل قوي يا فلافيلو. يا خبر الحق يا فلافيلو، الشرطه جايه علينا، عم سيمبا جاي هناك اهو. وقف عندك يا حرامي انت وهو، انتوا اللي شربتوا العصير بتاع بقوره وخلصتوه كله يا حراميه، يبقى اكيد انتوا الحراميه اللي موجوده في الغابه. يلا يا واد يا سيمبا، انت ولاد فلافيلو قدامي على السجن. يلا. لا يا عمو صدقني، مش احنا اللي سرقنا، مش احنا كمان اللي شربنا العصاير، صدقني. عارف مين اللي شرب كل العصاير دي يا عمو سيمبا؟ انا شفت سيد قشطه وهو بيشرب العصير كله لوحده، كان عمال يشرب عصاير كتير قوي، قعدت اقول لك كفايه كده وهو زعق فيا. هو سيد قشطه هناك اهو يا عمو سيمبا، اقبض عليه. يلا يا عمو سيمبا. شكرا يا سيمبا يا حبيبي انت وفلافيلو اللي انتوا بتقولوا له مين الحراميه. يلا قدامي يا واد يا سيد على السجن يا حرام انت. يلا شربت العصاير كلها يا حرامي. يلا قدامي على السجن. يلا. يا خبر ابيض، انا ما سرقتش حاجه يا عمو سيمبا، صدقني. هو انت يا ابني شفتني وانا بسرق حاجه؟ انت تتهمني زور ليه يا سيمبا انت؟ ارجوك يا عم سيمبا سيبني، مش انا اللي سرقت العصاير. يلا يا حرامي، يلا قدامي على السجن، انت اللي سرقت العصاير بتاعت البقوره ولازم تتحبس. يلا قدامي. يا خبر يا سيمبا يا صاحبي، احنا ضحكنا تاني على عم سيمبا وافتكر ان احنا مش الحراميه. ايوه يا صاحبي، يلا بقى نشوف حاجه تانية ناكلها، احسن انا جعان قوي. اشتروا مني يا اولاد سندوتشات البرجر الشهيه وخدوا عليها بطاطس هديه كمان. مين اللي هيشتري مني البرجر الشهي يا اولاد؟ يلا اشتروا مني. ماما تعالي هاتي لي الكوره، يا دي وقعت مني على الشجره يا ماما، عشان خاطري تعالي معايا يا ماما. طيب يا واد يا فلافيل، انا جايه معاك اهو، بس مش هتاخر كتير عشان ما اسيبش الاكل لوحده لحسن حد يسرقه يا حبيبي. يلا انا جايه معاك اهو يا فلافيل يا صغنن. يلا يا فلافيل يا صاحبي، بسرعه نروح نسرق محل البرجر اللي هناك ده. يلا ده انت ام فلافيل مشيت، يلا فرصه نسرق المحل كله يا فلافيل. يا سلام، البرجر طعمه لذيذ قوي. ايوه يا سيمبا يا صاحبي، طعمه جميل قوي. يا سلام. يا خبر ابيض، الاكل راح فين؟ الاكل اتسرق منك لله يا حرامي، انا سرقت السندوتشات بتاعتي. يا خبر ابيض، الاكل بتاعي اتسرق. يا ترى الاكل راح فين؟ الحقني يا حضرة الظابط سيمبا، انا كنت فاتحه محل سندوتشات برجر هنا وبطاطس، وفلافيل ابني وقع الكوره بتاعته فوق الشجره، رحت اجيبها له ورجعت لقيت السندوتشات كلها متاكله ومتسرقه. ده اكل عيش يا حضرة الظابط سيمبا، اعمل ايه دلوقتي؟ ما تقلقيش يا ابو فلافيل، انا هتصرف وان شاء الله هرجع لك السندوتشات بتاعتك. مسكتكوا يا حراميه. يلا يا واد يا سيمبا، انت ولاد فلافيل قدامي على السجن يا حراميه. يلا على السجن، يلا انتوا اللي كلتوا السندوتشات. يلا قدامي على السجن. انتوا كل مره تشكوا فينا كده
يا عم سامبا صدقني مش احنا اللي سرقنا السندوتشات. انا هقول لك بقى مين اللي سرق السندوتشات وكلها. شايف عم ابو جماجم اللي هناك ده؟ عم ابو جماجم هو اللي سرق كل السندوتشات وكلها. مش احنا شفناه يا سيمبا وهو بياكل السندوتشات؟ ايوه يا حمزه سيمبا، احنا شفنا ابو الجماجم وهو بياكل كل السندوتشات والبطاطس بتاعت ام فلافيل، روح بقى قبض عليه وارميه في السجن الكداب ده. يا خبر، معقول ابو الجماجم وابنه هم اللي كانوا كل السندوتشات؟ طيب شكرا يا حبايبي، شكرا يا سيمبا انتوا وفلافيلو، انتوا كل مره بتبلغوني على الحرامي وبتقولي له مين اللي سرق الاكل. شكرا يا حبايبي. انتوا ليكوا جايزه، وانا المره الجايه هجيب لكم الجايزه معايا علشان انتوا شاطرين وبتقولوا لي على الحراميه اللي موجوده في الغابه. يلا قدامي يا ابو الجماجم انت وابنك، انتوا اللي كلتوا سندوتشات البرجر بتاعت ام فلافيلو وسرقتوها كلها هي والبطاطس. يلا قدامي على السجن يا حراميه. ليه يا ابني كده؟ مش احنا اللي سرقنا صدقنا؟ هو احنا وش سرقه برضو يا عم سيمبا؟ ده انا حتى راجل كبير يا ابني قد ابوك، معقول هتقبض عليا وترميني في السجن يعني؟ حرام عليك يا عم سيمبا، مش احنا اللي سرقنا يا ابني. قلت لك يلا قدامي يا عم حاج ابو الجماجم على السجن. الواد سيمبا ده والواد فلافيلو شافوك وانتوا بتسرقوا انت وابنك السندوتشات وبتاكلوها. ما تكذبوش، يلا قولوا الحقيقه ويلا قدامي على السجن. صدقنا يا ابني مش احنا اللي سرقنا السندوتشات ولا كلناها، احنا ما سرقناش حاجه يا عم سيمبا صدقنا، ده احنا طيبين قوي وما بنسرقش. قلت لكم يلا قدامي على السجن، هتعاقبوا وهتروحوا السجن ومش هتطلعوا منه. يلا قدامي يا ابو الجماجم انت وابنك يلا. يا خبر عم سيمبا طيب قوي صدقنا تاني يا فلافيلو، وقال ايه عرف ان احنا مش حراميه وقبض على عم ابو الجماجم. يلا بقى لما نشوف حاجه تاني نسرقها طالما هو مش فاكك فينا كده يا فلافيلو يا صاحبي. يلا اشتروا مني الشيبس اللذيذ. مين هيشتري مني الشيبس اللذيذ يا ولاد؟ الشيبس ده جميل قوي، بطعم الفراخ والكباب وكل اطعمه حلوه قوي. يلا اشتروا مني الشيبس اللذيذ. شايف يا فلافيلو يا صاحبي في باسكت هناك كده مليان شيبس كتير قوي، مليان على اخر شيبسي. انا بحب الشيبسي قوي، تعالى اما نسرق كل الشيبس اللي هناك ده يا فلافيلو. طب هنسرق بس زي سيمبا وعمو نموره واقف كده. انا اروح اشغل عمو نموره واقول له حاجه يروح ماشي وانت تسرق الشيبسي كله يا فلافيلو. يا عم نموره يا عم نموره، انت عارف ايه اللي موجود في البحر وبيعوم فيه؟ ايوه يا واد يا سيمبا، السمك. برافو عليك يا عم نموره. يلا عن اذنك بقى. يا خبر ابيض يا خبر ابيض، هو فين الشيبس بتاعي؟ الشيبس بتاعي راح فين؟ اتسرق ولا ايه؟ يا ترى مين اللي سرق الشيبس بتاعي؟ انا لازم ابلغ حارس الضابط سيمبا عشان يجي يشوف مين اللي سرق ويرجع لي الشيبس بتاعي. يا شيبسيه يا شيبسيه، الحقني يا عم سيمبا الحقني، حد سرق الشيبس بتاعي وكنت ببيع واكسب منه ومش عارف مين اللي سرقه يا عم سيمبا. ما تقلقش يا عم نموره، انا هشوف مين اللي سرق الشيبسي وارجعه لك تاني، ما تقلقش ان شاء الله خير. يلا عن اذنك. انتوا يا حراميه اللي سرقتوا الشيبسي، واكيد كمان انتوا اللي سرقتوا باقي الحاجات وكنتوا تضحكوا عليا وتجيبوها في اصحابكم. يلا قدامي على السجن يا سيمبا انتوا فلافيل يا ولاد الادب انتوا. يلا. لا يا عم سيمبا احنا ما سرقناش، صدقنا زي كل مره مش احنا اللي سرقنا، ده احنا كنا بس بناخد الشيبسي عشان نرجعه تاني لعم نموره عشان كان تايه منه. يا كدابين يا قلة الادب. يلا قدامي على السجن عشان تحبسوا وتتعلموا الادب كمان. انتوا اللي سرقتوا كل الحاجات اللي موجوده في الغابه وكنتوا تتهموا اصحابكم زور كمان. يلا يا واد يا سيمبا انتوا فلافيل على السجن عشان تعلموا الادب يا قلة الادب انتوا. يلا